एक ही दफा कहना। أحسن ما شاء الله جواد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ तीन मतलब साथ कैच करें لا ما شاء الله अहसन थोड़ी सी तेज करेंगे स्पीड इसमें ठीक है मत थोड़ी छोटी करेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्दु वलिल्लाहिल हम्दु वलिल्लाहिल हम्दु वलिल्लाहिल हम्दु वलिल्लाहिल हम्दु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इक़रा थोड़ा स्पीड तेज करो ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ أيوة ما شاء الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله चेंजिंग है ना
الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ उठाएंगे ना لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ نعم ما شاء الله حفظك الله من العين شرح الله صدرك لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم الله يتقبل ربنا تقبل منا